عايزه، انا الناس عايشه، عايز بقيت عمري اوديه، وانا انسان وانا بني ادم زي البني ادمين. انا مش حاسس ان انا بني ادم باللي انا فيه ده، مش حاسس. وبعدين انا لا حد بيديني ولا حد بيجيني ولا حد بيروح لي ولا معاش ولا حاجه خالص من الدوله. انا فين؟ انا فين؟ انا مصري برضه، انا بني ادم بس كده ما بقاش بني ادم، مش حاسس ان انا بني ادم. وبعدين الكشك ده يتشال، لما الكشك ده يتشال اروح فين طيب؟ اروح فين؟ اروح فين؟ مين هياخدني تاني؟